هذا كلامي المنظوم وانا باقي حاير مصدوم، هذا الشيء اللي وقع ما مفهوم لحد الان ما تقبلناه. المغرب ضد السنغال ضربة جزاء خدمة العقال، اللي يبغيو لك الخير قلال، فهذا الشيء اللي اكتشفناه. بينالتي للمغرب حسبوه، السنغال ناض انسحبوا، حتى من الشغاب ارتكبوا، شحال من صحفي ضربوه. مسرحية السنغال غتبقى راسخنا في البال، بغاو يفشلوا لينا ال finale يا الخوت، هذا ما استنتجناه. كل شي كان واضح وباين، والحقد على المغرب كاين، حساذونا راه بالملايين، بهذا التنظيم راه عرفناه. ملي شافوا التنظيم ممتاز بأحسن نسخة المغرب راه فاز، ناضوا الحساد حاولوا العكاز يا الخوت بغاو يفشلوه. دابا اليوم عرفنا الأعداء أن المغرب بلاد الشرفاء، ثم اكتشفنا الخبثاء في الواقع هذا ما نراه. فالمغرب زايدنا القدام ومقبل على كأس العالم، فآخر نسخة هذا العام لإفريقيا إن شاء الله. فيا رب انصر المغرب، وحتى مالكنا الحبيب من النية عمره ما يخيب إن شاء الله بجود الله. ثم الآن مسك الختام، فبالصلاة والسلام على النبي المعظم حبيبنا رسول الله. الله يعطيك الصحة. صحيت. اسمع القنفود، ابغيتك ترجل معايا في هاد ال bricole. ابغينا نجمعوا السلعة ديال الدوار كامل بالكريدي ونطمعوهم في الثمن. كن هاني عمي الديب. ملي دا كون غترحق التكماش، خلي البريقه بعيدة شوية من السلعة باش التكماش نردوه الناقص. صافي اعمي الديب، راني حافظ القوالب. سيدي عسيله، راني شفت الديب والقنفود داخلين النتشار كيجمعوا الناقص والتكماش وال tampon كيقع. اسمع قردوش، راه باغينا نصبوا على ناس الدوار مساكين او ياخذوا لهم رزقهم. راه العام اللي فات قردوش جمعوا الصخرة ديال ادلدال وبني سلمان بالكريدي، من ذاك الوقت مشفوهم. راني سمعت ايوب الجبلي كيقولها. شوف قردوش، سيقول ناس الدوار راه الديب والقنفود غير نصابه، الا عطاتهم السلعة بالكريدي والله لشتو كمرتهم. سمعوا اناس الدوار الحاضر يعلم الغايب، راه الديب والقنفود جايين نصبوا عليكم، غياخذوا لكم السلعة بالكريدي، ردوا البال الله اجازيكم. وهراب القنفود هراب، راه فضحونا داك عسيله وقردوش الله يعطيهم العواره، ما عرفت منين خرجوا لنا يلطيف، اخرونا في العوش بعنا. وانتم الخوت ما تنساوش ديروا like للفيديو، شي تعليق كون زوين مع متابعتنا الغماري باش يبقى ادي لكم بحال هاد الحلقة. شكرا. الخوت شفتو والله بقى فيا الحال حيت خسرنا هاد الكاس، ولكن بقى فيا الحال حيت بقينا تبعين هاد الكان وبقينا لا حرد العدس لا حرد الجولبان. واللي بقى فيا اكثر الخوت هو انني العام كامل وانا كنجري مورا التيو والمغروسه في دباني في الاخير ما كاين اللي يسول فيها، غضربنا تماره على الخوت. ولكن هانيه الخوت مع هاد المطار غنقول العسيله يشري شي حمار باش نحرتوا الحمص والروميه في الدشار، حيت البزناز مبان مظهر والكوالا باقين في الدار والفريغو امشارجي معامر والحزقه طول العمار والحضيه كاينه في الدشار. الخوت مكاين والو، ديما غنبقاو غنحلموا. كيفاش السي ابراهيم ضيع علينا ضربه جزاء في الدقيقة 95؟ المرضى الخوت والله الى الخسارة بهذا سينارير ما تبغاش نعدوك. دابا حسحاس الجزائري فرحانة وكيضحك معاونو. فقاش غنزولو هاد النحس ديال كاس الكحله؟ يا حسرة، شاري التذكرة بمليون، في الاخير نخرجوا من الملعب مراضين. واش شوفتوا على تبرهيش اطلاع في هذا السنغال؟ يا حسرة، قلنا بعاقلهم حتى هما صدقوا بكايه. صراحة في نظري الخوت ما يستاهلوهاش غير على داك التبرهيش اللي فيهم، ولكن على الوجه ديال ساديو ماني هاني.